السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. شاركت معكم اليوم ان شاء الله اكلة هندية كتجي لذيذة بزاف، دجاج بالزبدة او باتر تشيكن، كتجي غزالة. نتمنى ان شاء الله تنال اعجابكم. وكنبداو بسم الله. انا عندي هنا نص كيلو ديال صدر الدجاج، قطعته من بعد ما بايت ليله كامله في الحامض، غسلته مزيان وقطعته. ضفت هنا 2 فصوص ديال الثومه محكوكين كبارين شويه. ضفت الزنجبيل اللي كيكون خضر طري، معلقه عامره كما شفتوا معايا، معلقه عامره ديال الفلفله حمراء او فلفل احمر، وياغورت طبيعي، واحد العصيره ديال الحامض راه ما شفتوهاش هنايا، والمليحه. صافي هنا هادو هما التوابل اللي كندير. كنخلط مزيان، كنخليهم في الثلاجه اولا غير هكذا هنايا فوق لافابو. قد ما خليتوه قد ما داك الدجاج كيدخل في الشرموله كيجي لذيذ بزاف. تقدروا تشرملوا الصدر ديال الدجاج قبل ما يعني تصوبوا الوصفه بواحد ساعتين او 3 ديال الساعات. هنا عندي الطنجره ديال الضغط او الكوكوط. كنضيف هنا واحد شويه ديال الزيت ومعلقه ديال الزبده. وبالنسبه للتوابل اللي متوفر عندكم واللي كتفضلوه، انا هنا ضفت شويه ديال القرفه، حبه ديال نجمه الباديان، شويه ديال الهيل، وعندي واحد الوريقات ديال الورق الغار، وشويه ديال الملحه. صافي نقليوه هنا واحد شويه، وكنزيد عليه الماء اللي كيكون غليان سخون بزاف، يعني مغلي ومعاود. وبالنسبه للرز راه غسلته واحد 4 ديال المرات حتى ولا كما شفتوا معايا الماء كيبقى صافي على الرز، يعني الرز كيبان لنا من التحت صافي، باش داك النشا ديالو ما كيجيناش المذاق ديالو مجهد. صافي هنايا الماء درت الكافي اللي غادي يطيب فيه الرز. بالنسبه المهم درت انا هنا تقريبا واحد لتر ديال الماء، خليته هنايا غلا واحد 10 ديال الدقائق، وعاد سديت عليه وقللت له النار بحال شكل الشمعه، يعني قليله بزاف. كنخليوه 10 دقائق واحده اخرى، يعني كيطيب في 20 دقيقه. صافي كيكون هنايا راه واجد معنا وطايب على حقه وطريقه. وكيف ما شفتوا معايا راه درت، انا ما درتش بسمتي على حسب، كاين اللي ما متوفرش عنده شويه قاصح في الثمن، يعني ماشي كلشي غيقدر يشريه. خديت هنايا غير الرز ديال الكلاصي اللي كناخدو ماشي العادي، الكلاصي. صافي حتى هو كما شفتوا راه ما جاش معجن نهائيا. درت هنايا في المقله واحد الخويط ديال الزيت، معلقه ونص ديال الزبده، وغادي نقلي فيها هذاك الصدر ديال الدجاج اللي شرملت من قبل. هنا صافي راه طاب الدجاج، كنحيدو وفي نفس المقله ما كنغسلوهاش كنضيف معلقه ديال الزبده وبصله كبيره. انا هنا ما كانش عندي بصله كبيره غير صغيره، ضفت هنا شويه ديال الخضريه معاها. نتوما ضيفوا بصله كبيره. وزدت هنايا 4 مطيشات صغارين، شويه ديال الملحه، شويه ديال البزار، وعندي هنايا 2 معالق كبارين ديال الخل. هذه معلقه صغيره ضفت انا 4. وزدت هنايا 5 دراهم ديال الكاجو. وزدت هنايا واحد المزود ما حارش بزاف، يعني داك الحار القاطع راه ما حارش. هما كيضيفوا راه 2 ديال المزاود حتى ل3، يعني الاكله كتجي حاره بزاف، فانتم حسب الذوق ديالكم. وعندي هنا 2 فصوص ديال الثومه كبارين، ومعلقه ديال الزنجبيل طري. وإلا ما توفرش عندكم تقدروا تضيفوا العادي، يعني اللي كيكون مطحون راه ما كيخطا حتى شي دار. غير بالنسبه لهذا يعني الاكله معروفه بهذا الطري هذا، وكيجي الصراحه كيجي المذاق ديالو باين عاطي احسن من السكنجبير اللي كيكون يابس. خليتها هنايا طابت شحرات غير واحد شويه. صافي كنديرها انا في الطحانه اولا المولينكس، خليوها حتى دفى شويه وعاد طحنوها. زدت هنايا كاس قل 4 ديال الماء وعاد طحنتها. وهنا كنكون حصلنا على واحد لاصوص اللي كيكون لذيذ بزاف. ضفتو هنا في نفس المقله، كنضيف عليه هنا الصدور ديال الدجاج اللي طيبت، وكنزيد له واحد شويه ديال الكريمه ديال الطبخ. كنخليه يغلي غير واحد شويه، يعني يطلعوا فيه هذاك الفقاعات. صافي كنطفيو عليه.
وهذه الاكله ديالنا كتكون واجده، ماشي ديالنا الصراحه، اكله هنديه. انا كليتها في واحد المطعم وعجبتني بزاف، وبحثت على المقادير ديال هذه الوصفه هذه وصوبتها، جات نفس اللي كليت في المطعم. والحمد لله صوبتها بيدي وعارفه يعني شنو فيها، كتجي لذيذه بزاف. نتمنى ان شاء الله تنال اعجابكم. وبالنسبه للطبخ ديالنا المغربي حتى هو غزال وحتى هو لذيذ، وهذاك الطبخ ديالنا يعني راه فوق راسنا وفي عينينا، يعني هو الاول. ولكن ما فيها بس اننا نجربوا اكلات مختلفين ديال البلدان مختلفين. يعني ما فيها بس انسان يغير شويه. ونتمنى ان شاء الله ينال اعجابكم الطبق ديال اليوم، ومازال ان شاء الله اطباق واحده اخرين. وطبعا الا كان كيعجبكم تجربوا اكلات مختلفين، انا معكم ان شاء الله في هذه القناه اللي بغيتوها على الراس والعين. ومرحبا بكم قناتكم، ونتمنى ان شاء الله تنال اعجابكم الوصفه ديال اليوم. وإلا عجبكم لا فيديو ما تنسونيش من التشجيعات ديالكم، لي لايك عافاكم ما تنساوهمش. تحياتي لكم ومع السلامه.